السلام عليكم الاصدقاء، كنتمنى تكونوا بخير. في هذا لا فيديو غادي نكملوا الشرح ديال لا ميثودولوجي دو ريشيرش. اول حاجه كنبغي نشكر كاع الناس اللي كيدعمونا بلي كومونتير ولي ميساج ديالهم. ان غران ميرسي. الا ما فهمتوش شي حاجه عندكم دي كيسيون ou bien des propositions pour les prochaines vidéos, n'hésitez pas de les proposer. Comme vous savez bien, le cours ديال la méthodologie de recherche واحد الكل اللي هو معقد ممل وكيحتاج تركيز اكثر. دونك avant de commencer خذوا شي حاجه اللي غتخليكم bien concentré. تفلان يا هذا هو اللعب. بو امبورط شنو خديتو، المهم تبقاو مركزين. دابا غادي نبداو. لا ديرنيير فوا كنا شفنا لا بروميير فاز في الميثودولوجي دو ريشيرش اللي هي لا فاز كونسيبتويل. دابا غادي نشوفو لو ستيل سيانتيفيك و كيلكو كونساي اللي غادي يعاونونا في لا ريداكسيون. لو ستيل سيانتيفيك كنقصدو به واحد لو ستيل اللي بروبر à la recherche scientifique qui se focalise principalement sur le style d'écriture, la mise en forme ديال le PFE ainsi le contenu ديالو. دونك اول حاجه خصنا نبقاو كلير وخصنا اكسبريميو لي زيدي ديالنا في دي فراز كي سون تري سامبل. ثاني حاجه هي لوبجيكتيفيتي، خصنا نبقاو اوبجيكتيف وما ندخلو حتى كونسيديراسيون بيرسونيل في ليتود. دونك او ليو ما نقولو باغ اكزومبل نوتر ايتود ونستعملو دي برونون بيرسونيل بحال جو نو، غادي نستعملو لام بيرسونيل. وكنقولو باغ اكزومبل on sait que la présente étude ou la phase interprétation des résultats تيكون عندنا الحق باش نعطيو لافي ديالنا. La troisième chose هما لي سورس ديالنا خصهم يكونوا سيانتيفيك. دونك ما كناخدوش دي سيتاسيون او هازار من لي باج جوجل، مي كناخدو من لي موتور دو ريشيرش كي سون بيان كونو. غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون كيلكو سيت اللي يقدروا يعاونوكم. quatrièmement il faut s'éloigner des métaphores ou les figures du style au lieu ما نستعملوا دي سينونيم اللي كيبعدونا على لو سونس اللي بغينا. نقدروا نعاودو داك لو مول اللي هو بريسي اكثر من مره. من الاحسن تسيتيو لي سورس ديالكم في لو تكست نيت، ما ديروش دوك لي زابيل دو نوت. وفاش كنساليو كنسيتيو لي سورس ديالنا في لي ريفيرونس. لي سورس ديالنا كنحطو فيهم لو نون ديال لوتور و لا دات بوبليكاسيون. Pour les chiffres, il est préférable de ne pas commencer une phrase d'un chiffre. Sinon, il a كنا نبداو به donc كنكتبوهم en lettres. Pour les chiffres de 1 à 9, دائما كنكتبوهم en lettres que ce soit جاو في الديبي ديال لا phrase ou bien في الوسط او bien في la fin. في غالب الاحيان كنكونوا معطلين ما كيبقاش لنا الوقت، دونك كنبقاو عاطينها الكوبي كولي حتى كنحصلوا في البلاجيا. Good morning. How are you? باش ما نطيحوش في البلاجيا خصنا نبارافرازيو لي زيدي ديالنا. بارافرازي c'est-à-dire reformuler une idée sans taillir le sens، يعني بلا ما نضيعوا لو سونس ديال ديك ليدي. Les citations textuelles sont ainsi à éviter sauf pour les définitions هما اللي نقدروا نحطوهم كيما هما à condition نديروهم entre deux guillemets. De préférable نستعملوا le présent de l'indicatif avec des phrases qui sont courtes حيت كل ما كانت لا phrase طويله كل ما le lecteur il se perturbe. En plus ما كنستعملوش لي سبيرلويات، كنستعملو un lien d'addition. دائما كنخليو واحد ليسباس entre le chiffre و le signal ولا le symbole ديال البورسونتاج. اخر حاجه غادي نهضروا عليها في لو ستيل سيانتيفيك سي كو با دافيرماسيون في لي زيدي ديالنا باسكو داكشي اللي لقيناه ماشي 100% صحيح. دابا وصلنا لا دوزيام فاز في لا ميثودولوجي دو ريشيرش اللي هي لا فاز ميثودولوجيك. Tout simplement هاد لا فاز il consiste à décrire la manière ou bien le plan de travail ديالنا وكيفاش غادي نجاوبوا على هذيك لا كيسيون اللي حطينا في لا بروبليماتيك. لا بروميير ايتاب في هاد لا فاز هي لا ديفينيسيون اوبيراسيونيل دي كونسيبت. من خلالها كنحاولوا نردو دوك لي كونسيبت ديال ليتود ou bien les variables ديالنا كنردوهم observables et mesurables grâce à des indicateurs. في هاد لا بارتي غادي نحتاجو دي ديكسيونير اللي غادي يعاونونا. جينيرالمون هاد لا فاز هي السهله في الريداكسيون ديال بي اف او، خصكم تزربوا عليها. باختصار غادي ندوزو دابا لي دوفي دو ريشيرش. كنبداو اول حاجه بلو تيب دو ليتود. بيان سور غادي تكون اون ايتود ديسكريبتيف بويسكو حنايا في لو سيكل دو ليسونس. كنشوفو واش اون ايتود كوانتيتاتيف ou bien qualitative et on détermine le temps de l'étude ainsi. كنشوفو واش il s'agit d'une étude qui est rétrospective c'est-à-dire déjà passée ou bien prospective pour les phénomènes اللي كيبداو من le présent et se projettent dans le futur. Après كنبريسيزيو le milieu ديال l'étude soit غادي يكون un laboratoire de recherche ou là un milieu qui est naturel. L'essentiel في هاد la phase هو justifier le choix ديالك. من بعد كنحطو لا بوبولاسيون سيبل و ليشونتيون ديالنا. خصنا نعرفو 3 éléments في هاد لا بارتي. كاينه لا بوبولاسيون جينيرال، لا بوبولاسيون سيبل و ليشونتيون ولا لا بوبولاسيون اكسيسيبل. غادي نشرحوهم.
La population générale, l'ensemble d'éléments qui ont les mêmes caractéristiques, يكونوا des personnes, des objets. Le but de recherche ديالنا كي imposer لينا باش نختاروا واحد الفئة اللي هي معينة اللي غادي نخدموا عليها ديك لا recherche كتسمى la population cible. Cette dernière ما نقدروش نétudiوها dans sa totalité, donc خصنا ناخدو un échantillon اللي كنسميوه la population accessible ولا l'échantillon. À condition هاد l'échantillon خصو يكون représentatif بالنسبة la population cible pour qu'on puisse généraliser les résultats à la fin de la recherche ديالنا. Les méthodes d'échantillonnage غادي نشوفوهم par la suite. Donc أول حاجة كنختاروا les critères d'inclusion ou les critères d'exclusion. Les critères d'inclusion هما les caractéristiques اللي بغيناهم يتوفروا في ديك la population. Les critères d'exclusion c'est le contraire, mais هادشي ما كاينيش في la rédaction. غادي نحطوا les critères d'inclusion ونعاودوهم في l'exclusion غير غادي نغيروا la forme. دابا غادي نشوفوا les méthodes d'échantillonnage. باش ما يجيكمش الملل كتر غادي نحاولوا نسيتيوهم باختصار. Et donc كاينين 3 types. كاين l'échantillon probabiliste, non probabiliste ou le recensement. في l'échantillon probabiliste كاع les éléments ديال la population نعتبروهم حنا دي بيرسون علاش كنديروا ليتود، دونك عندهم نفس لا شانس باش انهم يتختاروا في داك l'échantillon اللي بغينا. في هاد لو تيب كنلقاو دي سو تيب. premièrement كاين l'échantillon aléatoire simple. كناخدو par exemple دوك لي بيرسون اللي غنديروا ليهم ليتود كنعطيوهم دي nombres ou bien une liste énumérative كناخدو au hasard des nombres حتى كنكملو داك l'échantillon اللي بغينا داك لو nombre اللي بغينا. Le deuxième type كاين l'échantillon grappe. هاد لو تيب كناخدو دي جروب au hasard تلقائيا كنكونو مجموعات من بعد سوا نقدروا نختاروا عاوتاني ان نوفو دي بيرسون في شاك جروب نقدروا نجمعوا كاع لي جروب ونخدموا عليهم. Troisième type هو l'échantillon stratifié. كنقسموا لا بوبولاسيون ديالنا هو الاول اون دو جروب خصهم يكونوا هوموجين، مثلا الا كانوا دي بيرسون لي فام بوحدهم و لي زوم بوحدهم. اي بار لا سويت كنعاودو نختاروا من كل جروب لي بيرسون او هازار. لو كاتريام تيب هو l'échantillon سيستيماتيك. في هاد لو تيب كنديروا اون ليست انيميراتيف من بعد كنختاروا الاول او هازار كنكونوا ديجا فيكسينا واحد الانترفال من خلالو كنختاروا لا دوزيام بيرسون ولا تروازيام. Par exemple, on étudie un groupe de 100 personnes. غادي نعطيهم une liste énumérative de 1 à 100. Le premier غادي نختاروه au hasard. Par exemple, جا هو le 60e. L'intervalle اللي خديناه par exemple هو 5. Donc غادي نختارو 60, 65, 70 et ainsi de suite. دابا غادي نشوفو l'échantillon non probabiliste هو العكس ديال الاول. Le premier type هو l'échantillon accidentel. في هاد لو تيب كنبداو بدي بيرسون اللي عندهم لي كريتير اللي بغينا. Et après كل ما بان عندنا une personne اللي عندها les mêmes critères كنزيدوها في l'étude. Le deuxième type c'est l'échantillon par choix raisonné. حنا كنختارو des personnes selon des caractères اللي بغيناهم في l'étude. Le troisième ce type هو l'échantillon par quota. في هاد لو تيب كناخدو un échantillon de personnes selon les critères اللي بغيناهم يتوفروا فيهم. Après خص la proportion اللي خدينا تكون كتوافق la même proportion ديال هاد la population ولا هاد l'échantillon في la population générale. وكاين لو ريسونسمون هو فاش كتدخل عندنا لا بوبولاسيون كامله في ليتود كيبقى هاد لو ريسونسمون ساهل en même temps c'est le plus représentatif. Et après on doit préciser et présenter les instruments de collecte de données. غادي نستعملو un questionnaire, observation ou la analyse documentaire. Pour les instruments de collecte de données, il y a beaucoup de personnes qui sont intéressées. نقدروا نديرو une autre vidéo اللي نشرحو فيها هاد لي تيب. Après on décrit le processus de collecte de données. كنعطيو واحد لو بلان ou bien le déroulement ديال هاد لا collecte de données كيفاش دازت. Les demandes d'autorisation اللي حطيناهم باش يكون عندنا l'accès لداك لو milieu. On doit mentionner ainsi la durée ديال هاد la collecte de données ولا la période ديالها et le milieu ديالها. Après كنحطو le processus d'analyse des données. On décrit les logiciels اللي استعملنا في l'analyse des données. Le point essentiel في هاد لا فاز كاملة هو أي حاجة درتيها خصك تجوستيفيها علاش درتيها. Finalement, كنوصلوا les considérations éthiques. أي travail de recherche توفر فيه هاد les 5 principes ولا le code de Nuremberg. من بعد ما سالينا لا فاز ميثودولوجيك وحطينا لو بلان دو طرافاي ديالنا كنكون وصلنا لا فاز امبيريك. في هاد لا فاز خصنا نخرجوا لو تيران بور لا رياليزاسيون ديال ليتود وخصنا نكوليكتيو لي دوني نبريزونتيوهم ناناليزيوهم و ميم طون نديسكوتيو لي دوني اللي لقينا. La première étape est la présentation des résultats.
Et donc, il a quand l'étude ديالنا quantitative وكنخدمناها بان questionnaire ولا analyse documentaire qui consiste à présenter les données les statistiques descriptives, c'est-à-dire les fréquences, les mesures de tendance ou dispersion. كنحطوا هاد les données اللي لقينا soit de façon numérique, soit في des tableaux. كنستعملوا des tableaux de fréquence إلا كان un seul variable كنحطوا فيه le nombre اللي كيتعاود فيه داك le variable اللي هي la fréquence absolue ou la fréquence relative اللي هي la proportion. وإلا كانوا deux variables ou plus كنستعملوا des tableaux de contingence. الطريقة الثالثة ديال la présentation هي les graphiques en utilisant soit des diagrammes de fréquence en secteur ou bien des diagrammes de fréquence en bâton ou là des polygones de fréquence ou là des histogrammes. ضروري نحطوا les unités de mesure ديالنا في les axes و le titre بالنسبة لي graphique كيكون من التحت. par contre les tableaux تنديروا le titre من الفوق وكنحطوا التوتال في chaque tableau. دابا نشوفوا le deuxième type إلا كانت عندنا une étude qualitative استعملنا فيها un entrevue. أول حاجة كناناليزيو لي ديسكور ديالنا وكنبريسيزيو لي تيم اللي دوا عليهم لا بيرسون انترفيوي. ابري كنوصلوا ليطاب ديال لانتربريتاسيون et la discussion des résultats. من الأحسن نبداو ب une petite introduction كنعاودو نذكروا فيها بلو بوت و لا كيسيون دو ريشيرش. في هاد لافاز كيولي عندنا الحق باش نعطيو لافي ديالنا وكنعطيو دي زيكسبليكاسيون لي ريزولطا اللي لقينا وكنديرو une comparaison avec d'autres résultats de d'autres recherches. في هاد لا بارتي كنحاولو نستعملو لو كونديسيونيل. ابري كنوصلو لا بارتي سوجيستيون فيها كنقدمو دي ريكومونداسيون اللي يقدروا يريزوليو لو بروبليم دو ريشيرش ديالنا. من بعد كنعطيو لو ليكتور واحد ليدي على لي فورس و لي ليميت ديال لا ريشيرش. في الاخير كنساليو بان كونكلوزيون اللي كنحطو فيها اون سينتيز لي ريزولطا اللي لقينا كنمونسيونيو واش وصلنا لو بوت ديالنا ولا لا. وباش تبقى لا ريشيرش مستمره كنعطيو لو ليكتور واحد ليدي على لي ديفيرون سوجي اون ريلاسيون مع هاد ليتود واللي نقدروا نديرو عليهم دوطخ ريشيرش. هكا كنكونوا سالينا لا فيديو. اصدقاء بون كوراج.